واحد الواحد خاطب واحد الوحدة 10 سنين، وكل عيد كيصيفط ليها حولي. واحد المرة قالت لي الا كنتي باقي معطل صيفط لينا السارح. وقال لك هذا واحد السقرام ناعس في الحانوت هو ولده جا الجوع بالليل هو ينوض، قال لي بابا في الجوع. ناض البو قال لك حلي الحانوت، هو يقول لها تا وليد كاع الحوانت سادين. واحد الوحدة قال لي راجل نوضي طيبي العشاء، قالت لي شوف المعطي، نهار الاول امك شافني كنشطح ماشي كنطيب. وقال لكم هذا واحد السيد ماتت لي مرته، وما يجيو نساوه بغا يعزيوه، ويقول لي ما تخممش غادي نعطيوك ختها. قال لي ماشي، واش نتوما نساو ولا l'assurance؟ وتا قال ليك، قال كذا واحد المحشش شاف واحد الميريكاني كيحط صبعو في ودني وكيهضر، ويقول لي انت اش كدير؟ قال لي الميريكاني وصلت عندنا التكنولوجيا، قال لي حتى ولينا كنهضروا بيناتنا غير بالدوره الدموية. قال لك المحجج هو يخرج ورقة ديال النيبرو من رجليه، ويقول لي الميريكاني انت اش كدير؟ قال لي راه جاني فاكس. وقال لكم هذا واحد المغربي مشى لفرنسا وما كيعرفش يهضر بالفرنساويه، قال لك الغد ليه لقى واحد العرس، هو يسول واحد النصراني، قال لي شكون اللي مزوج؟ قال لي je sais pas. صافي هو يرجع للدار، الغد هو يلقى واحد الجنازة، سول واحد النصراني، قال لي وشكون اللي مات؟ قال لي je sais pas. ويقول لي مسكين هاد je sais pas، البارح تزوج واليوم مات. واحد خاينه كيهضر مع واحد خيتي في التليفون، قال لها لون عيني كي دايرين؟ قالت لي زرقين. قال لها بلا les lentilles؟ قالت لي قهويين. قال لها بلا كذوب؟ قالت لي والله تا كحلين. قال لها بلا حلوف؟ قالت لي حاولين. قال كذا واحد الواحد كان كيضرب مرته، هو يشوفو جارو، قال لي ما تضربهاش وسير تزوج عليها. قالت لي غير ضرب ضرب الحناك حناك الجلالي. قال لي ما ديهاش فيه راه غير تيخربق. قالت لي العصا زينة. وقال لك هذا واحد الراجل قال لمرته يعطيك النص من عمري ما تبقايش تنكديها عليا، وهي تقول لي ونص الاخر لمن. وقال لك اسيدي هذا واحد العريس حشومي خدع عروسه حشوميه، ونهار العرس ما جاوش بجوج. وقال لك هذا واحد الولد مشى كيسول على صاحبه مده هادي ما شافو، دق في الباب ديال الدار ديالهم وخرجت امه، قالت لي يا ولدي صيفطنا يا ولدي يشري اللحم شهرين هادي ما بان. وقال لها وشنو درتو؟ قالت لي درنا الدجاج. وقال لك هذا واحد السكيري دخل الدار ويحيد الجلابه ويعلقها، شوية داز من حدا ويا طيح، ويقول الحمد لله ما كنتش فيها. واحد قال مرته، قال لها جيا، قال لها اشبه ليك نرجعوا ايامات زمان. قالت لي كيفاش؟ قال لها شوفي ما تعرفيني ما نعرفك. واحد الوحدة قالت الراجل الا كنتي كتبغيني ذبح لي سبع. قال لا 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 هذا طلب صعيب، شوفي لي شي واحد اخر. قالت لي اعطيني الواتساب ديالك. قال لها واش بغيتي السبع بلدي ولا رومي؟ حتى قال لك هذا واحد الحشيشي وقبل ما يموت قال لهم تبرعوا بكل الاعضاء ديالي الا المخلق. قالوا لي علاش؟ قال لهم فيه تصاور العائلة. وحتى هذا واحد خاينه سولوه، قالوا لي شكون طول، واش الليل ولا النهار؟ قال لهم بصراحة والشهادة ديال الله، واليوم دنيا وغدا اخيرة، ما عمري شفتهم واقفين حدا بعضياتهم.